يستقبل رمضان بالتخفف من المباحات وحسن تنظيم الأوقات، فلا يضيع في اللهو ولا يشغل بسفاسف الأمور. وخير ما يستعد به الدعاء، وخير ما يستعد به العبد الدعاء الصادق من قلب مخبت: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ينثر رمضان في القلب فرحا وسعادة، وهذا أثر كل طاعة وثمرة كل عبادة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان: فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه. رواه البخاري ومسلم. فرحة الفطر صبر يملأ النهار، يعقبه نعيم يبهج القلب في النهار والمساء. يفرح الصائم بنعمة الإتمام، بقطرة ماء تروي عطشه، ولقمة طعام تسد جوعه. أما الفرحة الكبرى فهي عند لقاء ربه وقد رضي عنه. فرحة تمحو عناء السنين، فرحة تمحو عناء السنين وتغسل هموم الدنيا وتفتح له أبواب الجنان، حتى يزف إلى باب الريان بوجه مشرق، بوجه يضيء بشرا وروح تفيض طمأنينة. رمضان شهر القرآن، ولتلاوته فيه لذة تنعش القلب بهجة وطربا، وحلاوة تفيض على الروح قربا. بآيات القرآن يشرق الصدر نورا، وبكلماته تهدأ النفس سرورا، وبصوت تلاوته يرق القلب حبا، فتشعر وكأن كل آية تلامس روحك من جديد، وكأن كل حرف ينبض بالحياة. في رمضان تهمس المناجاة وتستعذب الأرواح جمال الدعاء، وتطمئن القلوب في ظلال القرب الإلهي، حيث يرتفع الدعاء في سكون الليل ليجد بابا مفتوحا وربا قريبا.